اسمي رهف. رهف، اهلا بك رهف. رهف، اليوم عندنا حزوره، حزوره تقول: كل ما تشوفني تضحك، منو اني؟ ها؟ كل ما تشوفني تضحك، منو اني؟ كل ما تشوفني تضحك. منو اني؟ ما اعرفها. يعني فكرة بجواب، شنو الشيء اللي تشوفينه تضحكين تلقائيا؟ ما اعرف يعني. اي شيء. ايش اشوفه اضحك تلقائيا؟ اي. يعني موقف، يعني اشوفه يضحك اضحك عليه يعني. يعني موقف. اي. اجابتك خطا. كل ما تشوفني تضحك، منو انا؟ ما تشوفني تضحك. ايه، 3 مليون عراقي. مهرج. ها؟ مهرج. مهرج؟ مم. لا، هذا كل ما تشوفه تضحك، يجوز مهرج ما يضحكك. كل ما تشوفني تضحك، ما اعرف. ما تعرف. كل ما تشوفني تضحك. والله اتوقع الورده. الوردة؟ ايه. الوردة شمها عطر ما إيه، يعني يضحك. انت تتفتح يعني. الوردة، شكرا جزيلا يا وردة. غلط، الله يسلمك.